السلام عليكم. اسمع اسمع اسمع، الجماهير السنغالية، جماهير السنغال، اسمع اش كيقولوا. وتا هما تعلموا هاتوا المغرب وان شاء الله. اسمع، هما جايين، هما جايين، والكاس راه ديالنا. اسمع شنو تيقولوا: هاتوا المغرب، Morocco، هاتوا Morocco. تعلمتوا، هما جايين والكاس ديالنا، ما تديوهش. واش سمعتي؟ واش سمعتي ولا ما سمعتوش؟ ايوا بينوا لينا والركراكي وبونو وحكيمي وسفيان و شحال ما نعرف، وبينوا لنا وجيبوا لنا الكاس، وما تخليوش مش يضحكوا علينا وفي بلادنا ويديوه لينا. وما يمكنش الكاس في بلادنا وحنا اللي منظمينه بالجماهير، بكل شيء، كل شيء موجود، ويجيو هما يديو لنا الكاس من هنا، وما يمكنش. هي تعرف الا داو لنا الكاس من هنا من بلادنا، مشينا تشوهنا وتشوهنا في العالم. يقول لك المغاربه عاوتاني ها هما يا داوها في التيرانات، داوها في الجماهير، تبعوا التيرانات، تبعوا كل شيء، ونساو الفريق، ونساو اللي يجيب لهم الكاس، نساو هذوك اللي يجيبوا شي واحد مجد يلعب باش يجيب لنا الكاس. حنا دينا نديرو بحال ديال قطر، كاس العالم في قطر، ياك؟ غديروا لنا بحالهم، تخليونا ضحكه. ها بقينا ديتوها في التيرانات التيرانات التيرانات، والفريق نسيتوه، تبشى لا كاس لا حتى حاجه، كلشي يضحك علينا. ولا كما وجدتو التيرانات الملاعب، خصكم توجدوا حتى الفريق باش الكاس يبقى هنا، فهمتي؟ هو القجع والركراكي واللعابه والمنتخب والجماهير، ورونوها وحيحوا وشجعوا وضربوا، اما تضربوش، اما الضرب ما انا غا تنهضر، الضرب ماشي سوقي. المهم شجعوهم شجعوهم باش يجيبوا لنا الكاس. يلا ما تخليش يضحكوا علينا، خليونا ضحكه هنايا في Morocco. ما والو، بقات في كاس العالم جبتو باش طيروا. هادو راه الافارقه ولدي، هادو راه الافارقه، اجرك الله. عاد شنو؟ عرفتي اش كياكلوا؟ غير القروده، القروده تيشووهم تياكلوهم. وبين ليا الا كنت تاكلوهم القروده، انت كل الحنوشه وزيد وسبق وطير معاه وجيب الكاس. ها جيب. حنا المغاربه ما ترضاوش، ما ترضاوش بالذل، حنا المغاربه ما ترضاوش بالذل. ايوا صافي، ايوا تهلا يا عجبه.